بسيطة أنا لك، بسيطة. كم مرة قلت له لا ينام؟ كم مرة قلت له لا يسحر؟ ايش راح تسوي له؟ ليش؟ كم مرة قلت له لا يسحر؟ ايش راح تسوي له؟ قال له خبلة. اوقف اوقف اوقف. اسوي له خطية، هو جاي يسحر والله. ولك هو تو وجهك يخوف. عابت الوجه. لا يفز لا يفز لا يفز لا يفز، كافو لك. هذا ما سخنة. نايم المدلول. حبت بالكندورة اللي بصفك. اي راح حبت. سد الباب، سد حتى ما يبين. خالي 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 خالي. هذا خالي نواف بالكندورة. اطلع اطلع. ليش هذا؟ مو انا ليش؟ اطلع برا، يلا يلا انت اطلع برا، لا عندها الباب وراك. اطلع، لا تباع انت، اطلع. انا استثني؟ الباب. وانا هو قاعد. لا عباس معلوم. يلا ايش قاعد؟ يلا جاي كان لا اطلع برا. يعني لا يجي ما يرتاح هسه، ما يرتاح، ما يصير ترى والله ما يصير. اطلع انت بس صورت تطلع علي، اطلع. كمل نومتك. لا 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 كمل نومتك، راح اسد الباب عليك. نام اطلع برا. نام نام ارتاح والله، نام نام. شو اخر ما يخليك رجع نام، رجع نام. امشي ولي ونام، انام معه كل ساعه اسوي لي معلوسه. لا لا هالمره لا. كلام معلوسه، كلام زلم. لا ما زلم ما هاي كضي شارب. يلا قوم. قول لنا سويت لي معلوسه. لا مو قلت لك هي بعد لا تلطش. اريدك انت ترسل درس. لا لا تلفك كلش. زوين خالي نواف. راح فيها ابو زينو. اطلع برا، اطلع برا، اطلع برا، روح على سواق بالمال. روح عبد السلام، اطلع برا. اقفل الباب خال، هذا ما يتوب. انا ادري بيه، قلت لك. انا ادري بيه، قلت لك. شو ما تجي ما خلينا ننام معاك. شو تريد من عندنا؟ عم تريد من عندنا؟ جايك انا جاي تشتري. بسيطة بسيطة. اسف. لا اسف لي انا اتقبل شنو يطلع مني. لا. اسف. والله اسف. اسف. ياخذ. طبعا صباح الدوام المزعج من الصبح، ما نايمين، طلاب كلهم نحسه، طلاب شباب محامين حيدر، طلاب كلهم نحسه تريد نوم، منتظرين الدكتور يجي. نروح ننام شباب، خل نروح ننام. والله جديات، خل نروح ننام. الله، هذا الطالب العزيز قاعد من الصبح، نريد ننام عمي، تعبنا. تعال. ما يصير هيك. عيد عيد. اهلا وسهلا، اليوم ويانا الطالب نحسان. ما اجواءك في شهر رمضان؟ تعب. داني حتى التليفون كسرته. صار عجيب. شنو رايك دوام في رمضان؟ صار عجيب. شنو رايك دوام في رمضان؟ تعب خويا. ليش؟ ما تقدر. سبب. ما تقدر تدرس، تاكل نوم. اي ماكو اكل ماكو. معاناة، نادي مسدود. معاناة كلش معاناة. حيدر، معاناتك في شهر رمضان والجامعة وشنو الأوضاع يمك؟ ما ترهم دوم. شلون؟ ما ترهم دوم ورمضان ما ترهم. ليش؟ دراسة ماكو. اي. ما ترجع تنام، تقعد تتفطر، اكل ماكو، جوعانين. طبعا هاي مو حالي، رحمن يداوم بالاسبوع يوم ويقضيها نوم. ايش بيه رحمن؟ بس نوم، لا من نفع لا بالاسبوع، يجون واحد بالاسبوع قاضيها نوم. شنو معناته هذا؟ معاناة. والله من وين جاي اخوي؟ نبغى بعد ما هذا اندارات. طقون اندارات. كم اندار صار؟ بعد ما يقدر يغيب. كل مادة بها اندار ماكو. يلا اقطع. اقطع.